البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى الامور كلها تكون لاباس، تكونوا بخير. ومرحبا بالبنات الجداد اللي جاو عندي، اللي نوروا القناه ديالي. مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بالبنات ديال دنيا بالمصاص والبنات الجداد. المهم كنشكركم وكنشكر دنيا. ايوا هذا مكان البنات. كنتمنى الفيديو يعجبكم. اليوم درت لكم فيديو مقتطف على العبايات، شي حاجه ديال العبايات اللي عندي، المهم شي حاجه قليله وصافي. حيت كاينين صراحه مقاسات كبار وعندي البيت مرون، وسمحوا لي على روينتي، راكم عارفين فاش كيكونوا الدراري كي كتكون الدار كتكون مرونه. المهم البنات كي كنعاود نقول لكم، انا كنجيب على الذوق ديالي وعلى الذوق ديال الكليانات، حيت الاذواق كتبقى كتختلف، كل وذوقو كل وشنو كيبغي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. انا اللي كنحاول ندير لكم فيديو ونقرب لكم لا كاليتي ديال السلعه باش تشوفوها بحال يعني بحال تشوفوها بحال يعني بحال نفسينا بحال عداكم. نقرب لكم الحاجه. هذا مكان البنات. وبالنسبه اللي بغيت نقول لكم الانبيو البنات، راه كاين هنا في اسبانيا كوريو نورمال 5 اورو ديال 3 دياس سيرتيفيكادا الكانتيداد من 5 كيلو 5 كيلو حتى ل 10 كيلو وزيد حتى ل 15 بنفس الثمن. وكوريو اكسبريس بنتي كوادروراس راه دايره ب 8 اورو اللي نجعلك تدي الكانتيداد اللي بغيتي، ماشي البياسه. 8 اورو الكانتيداد اللي ديتي يا قلم كانتيداد كبيره. المهم بنتي كوادروراس هذا مكان البنات. وكنتمنى يعجبكم كل شيء. وبالنسبه للاثمنه راه ما كنحش الاثمنه، حيت الاثمنه ماشي فيخه، يعني تقدر دابا تكون ناقصه، تقدر دابا كتباع بالثمن، يقدر كتزاد. واللي بغا تدخل اللينك ديال التليجرام كي مهم البنات. التليفون كيبقى يصوني لي وتيبقى يقطع ليا لا فيديو. وبالنسبه للبنات قلت لكم راه كنحاول نجاوب كلشي، راه كنجاوب قدر المستطاع، وتنجلس في الليل نجاوب وفي الصباح كنجاوب. المهم قدر المستطاع. وكاينه حتى هدى غنخليكم نمرتها في اللينك اللي بغات مرحبا. واغلبيه السلعه راه باغ كوموند البنات. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ايوا المهم نخليكم دابا فرجه ممتعه، ونتمنى يعجبكم لا فيديو. مولادي جاب معايا، هذا هو الكاميرامان المصور ديالي، هو هذا. شي حاجه قول لهم الو البنات. سلام بنات. السلام البنات. ولا عجبكم الفيديو suscribiros al canal y no olvides de darle al link al me gusta y ya está. اش كتسالوا؟ ايوا عجبكم البنات الفيديو ديروا سبسكرايب وبارطاجيو مع البنات. ومرحبا بكم وفرجه ممتعه واديوس. المهم البنات انا اليوم جبت لكم الموديل ديال العبايه. صراحه هذا الموديل قديم ماشي موديل جديد. هكا كتشوفوا هذا البنات ديال العين فاشن. ندخلي فيه كولور. هذا الموديل هذا فيه بزاف د الالوان، كاين اللي فيه الكحال، كاين هذا اللون، وكاين الدوري، كاين بزاف د الالوان. المهم صراحه موديل زوين، الثوب ديالو زوين حرير. وهذا كي كتشوفوه البنات قربها ريان. هذا البنات كي كتشوفوه يعني منبس مزيان. هانتوما كي كتشوفوا منبس مزيان يعني لحقوا طريقه. وكي كتشوفوا هذا ديال الحضور، هذوك تيكونوا هذوك لي زيستراس فيهم البريانتي. هانتوما و كحال ريان. وفيهم هاد الحزامات هادو هنا بالجناب البنات. هادو كيضبطوا القياس، يعني كيضبطوا المقاس اللي بغيتو. وكي كتشوفوا البنات هو راه بسروالو كتهزوهم. هذا البنات بالنسبه للناس اللي كيبغيو العباءات. هانتوما وهذا كذلك الصاك ديالو ها هو. وهذا الفولار ديالو، يعني كتجي كامله. هذه كتجي كامله 4 د البياسات، نو 3 د البياسات. صراحه البنات هو موديل زوين، يعني الثوب ديالو راه حرير. هنا عنده الثوب ديالو بودي. هاد البنات هذا الثوب ديالو هنا بودي، وهنا حرير، حتى هنا بودي، ومن هنا لتحت حرير. وموديل صراحه زوين وفيه مقاسات وفيه كلشي. وبالنسبه للبنات اللي كيسولوا راه كاين عندي في تيليجرام وكتشوفوا كلشي. ايوا هذا مكان. دابا غندوزو الموديل الثاني. ايوا البنات بهذا الموديل الثاني ديال العبايه ديال الكالينا كي كتشوفوه غزال
هذه كبيره عليا البنات. هذا محيط الصدر 60، يعني هو جاي كبير عليا، يعني شويه هنا هو كبير كي كتشوفوا. تبارك الله عندها غزاله، نشوفوا القب واش شفتوا البنات. قربوا راهي نشوفوا القب هذا شويه، شفتوه هنا بلا زيستخاس. وكذلك هنا ديالو كي داير. شفتوها البنات. مازال كنطلع على بنتي. المهم انتما شوفوا اليد ديالو كي دايره، جايه هكا بالتويشيه. شفتوا البنات. وهنا عندها هذا عباءه غزال والحرير ديالها في النهايه. شفتوا هذه ها جايه من نقرب لكم الكاميرا. وها اليد ديالها هكا من هنا نقربها مزيان بحيد الكول وكل شيء. تحزري من اللور. شوفوا الحرير هذا البنات، حرير ديالها حرير زوين، وعندها توب غزال، جايه سامبل وجايه زوينه. وهذا البنات الشال ديالها كي كتشوفوا كيجي حتى هو فيه هذيك السينته هاسي، كيجي مطراسي. شفتوها صراحه زوينه. عندكم البنات واحد الحصه هنا ديال الشانداليز، اما في الفيديو اما في الفيديو متتابع. صافي دابا ندير. ايوا البنات هانتوما باش تشوفوا الطول ديالها. سمحوا لي البنات على الروينه، بغيت نجي ندير هنا بلا ما نقربوا ليا الكوميدور، كنت نحط روينتي كامله هنا. هانتوما كي كتشوفوا هذا الطول ديالها كامل، ومرة كيجيو طوال ضروري اني قصيره تنقصها. ايوا صافي دابا عباءه اخرى. هنا البنات مع موديل ثاني ديال العباءه صراحه اللي هو غزال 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 غزال، عجبني. هانتوما الشكل ديال لامانو ديالو هكا، هذا الحزيم كي كتشوفوا هذا الكبير عليا البنات. شوفوا الحزام كي داير. دابا يقرب ولدي ونوريه لكم. ها هو اللي هو فن، وفي الاصل هذا كتمشي بالسروال وبسك وبالشال. اسي كنوريكم جاد نو بعدا مامي على اختك. هذا السروال فيا ما بقى يلبس واحد صراحه. جات علاش تتبكي شيلا؟ هذا الشال اجي صافي سكوت خليه الصاك. وهذا الشال قرب رايد. كي كتشوفوا البنات هذا هو النبات اللي فيه، الطرز اللي فيه. شوفوا هنا هانتوما كي كتشوفوا وري رايا لتحت. شفتوا البنات كي كيبان. نحاول نبين لكم هادشي مزيان. هذا الحزام جا عليه، عرفتش واش كيبان لكم صراحه مزيان. مشكله في الاضاءه، ما عرفتش علاش البنات والله صراحه. جارين هنا عرفتي اش غندير، غنجي ندخل لكم من هانتوما البنات. جبتكم تربيه النعاس. المهم نبين لكم. هانتوما اوطري باش تعمل. هانتوما البنات هذه كامله هكا كي كتشوفوها. ها هي اليد ديال البنات عندها هكا دايرين. قرب ريان. شفتوا اليدين عندها كي دايره هكا، جايه من هنا. هي بعيد شويه ريان هكا. كي قلت لكم هي راه بالسروال ديالها والشال ديالها والصاك، يعني يكون خنتو كامل. شوف هبطوا حتى لتحت. هذا الحزام حتى هو البنات هكا عنده هذه الشوشيه. هذه راه طاي كبيره عليا البنات. بالنسبه للور انتما كي كتشوفوا البنات راه اللور ديالها عادي. ايوا نمشيو للموديل تاعي.
هانتوما البنات عاوتاني مع هذا الموديل ديال هاد العبايه اللي هو غزال. انا عجبني كل ذوقو بيرو انا عجبني. نتوما كي كتشوفوه ها هي هذا راه شيفون البنات، كتجي بحال الشكل ديال التكشيطه. ها هي بنت السينتورون ديالها قرب عندي ريان. هانتوما كي كتشوفوا هانتوما شوفوا هنا شوفوا شوفوا الشوشيه هلا مان شاك دايره. شوفوا هنا راهي اضرب باش تعيط لك شي واحد. ماشي قرب ريان. شوفوا هذا شفتوه كي داير البنات، هذا مطروز بالصم. شفتو كيبان هو البنات ما عرفتش كيبان لكم مزيان. راه ولدي نشد من عندك شفتوها مطروز بالصم ومنبت والحجر ما كيطيحش، يعني منبت بواحد الطريقه اللي هي متقونه. شتري نوري الستر ديالو مزيان وكلشي. هذا البنات راه بالشال ديالو كي كتشوفوا انا ما كنديرش الشال، كنديرش الزيف يعني بالشال. وشتو هذا هنا كيبري بالعقل كيبري. وهنا كي قلت لكم باش كتقدوا المقص هادو هنا تحزر ريان ولدي له هنا كتجي هابطه يجي بحال التكشيطه ديال الحضور. المهم البنات اليوم صراحه ساليتكم الدار. ها من ديك المره سديت دخلتكم ليها ساليت داري. ها انتما اسمحوا لنا على الروينه راه العطله وعرفتوا الدراري فاش تيكونوا جالسين، واني بغيت ندير لكم هاد الفيديو لهاد الساعه هادي. كاين بزاف صراحه العبايات وليني كبار. المهم زدت لكم اللي كاين وهذا ما كان غنوريكم من فوق بلا ما نلبس. غنوريكم هذاك الشيء الاخر. ايوا البنات نتمنى يكون عجبكم هذا الشيء، واخا مازال ما درت الغدا نمشي ندير غدايا. ايوا البنات هذا الموديل صراحه وليت ندير لكم حكم شحال هذه وعدي ما عمري درتو. جبت فيه اللوان درت الشكل اخر يعني بالسروال بيرو ما درتش هذا. انا عندي هذا والليله. ها انتم كيف تشوفوا عطيوني الاراء ديالكم كي جاكم. هو صراحه بغاو الناس بزاف. قرب ريان هذا المبرر البنات يعني تكونوا شفتوا عند بزاف التاجيرات. شفتوا كاين هذاك الطرزه ديالو بالسم سامبل. ها هو كي كتشوفوا هي هابطه لتحت. قولوا لي كي جاني البلو مارين بالسروال البنات. ايوا هانتوما داك السروال تلعبوا انا ريان هنا طرزه صافي سلام. شفتوا هكا ريان صافي. دابا نوريكم